الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 13 من يونيو. الجيش الروسي يواصل تقدمه في جبهات كوبيانسك وميرنوغراد وكذلك في اتجاهات أخرى. أما القوات الأوكرانية فقد واصلت الضغط بشكل كبير تحديدا في جبهة ليمن شمالا وجنوبا. الهجوم الأوكراني واسع جدا في تلك الجبهة. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية. واسمحوا لي أن أذكركم أن هناك فيديو هام جدا عرضته ظهرا حول موضوع ما قاله مفتش الجيش الألماني حول روسيا والناتو وغيرها من التفاصيل. نبدأ الآن من المعارك التي حصلت باتجاه ميرنوغراد، حيث القوات الروسية نجحت بتوسيع السيطرة في هذه المنطقة بعد ضغط مستمر كان قد حصل بعد السيطرة على بريوت. التقدم الروسي هنا كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.39 كيلومتر بامتداد 1.16 كيلومتر. على طول المنطقة هنا ضغطت القوات الروسية لتصبح على بعد أقل من 8 كيلومترات عن مدينة دروشكيفكا. القوات الأوكرانية تزال موجودة في هذا المكان وتحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من التقدم، ولكن هناك أمر يجب معرفته. التقدم الروسي في هذه المنطقة لا يتم فقط بهذا الاتجاه على طول التحصينات وخطوط أسنان تنين، بل أيضا شرقا في هذا الاتجاه وغربا في هذا الاتجاه. اليوم نحن أمام موجة هجوم روسية واسعة تستهدف كامل هذا النطاق. يتقدم الجيش الروسي على نطاق عريض في هذه المنطقة. فهل ستنجح الوحدات الروسية بتوسيع السيطرة وصولا إلى دروشكيفكا؟ هذا ما يجب مراقبته. فيما يتعلق بمدينة كوستانتينيفكا، المعركة لا تزال قائمة، ولكن اليوم في ساعات المساء المنطقة هنا التي تغيرت وحيدة هي فقط هذه المنطقة. هذه الضاحية الموجودة هنا تحولت إلى منطقة رمادية. تعمل القوات الروسية على القيام بعمليات مكثفة للسيطرة الكاملة عليها. يعني هي كانت تحت السيطرة الأوكرانية، نتيجة الضغط الروسي تحولت إلى منطقة رمادية، وعلى يبدو زمام المبادرة في هذه المنطقة للجيش الروسي، والأوكران يحاولون التصدي قدر الإمكان، فبقيت منطقة رمادية. على صعيد العمليات في اتجاه لمن، هنا كان هناك نجاح للقوات الأوكرانية في الضغط شمالا وجنوبا. نتحدث هنا شمال مقاطعة دونيتسك. الأوكران تمكنوا بداية من السيطرة على كاربيفكا، استردوا السيطرة عليها، هذه البلدة الموجودة هنا. الجيش الأوكراني استرد السيطرة على الجزء الكبير منها مع ساعات مساء اليوم، وبالتالي أصبحت تحت السيطرة الكاملة للأوكران. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ أكثر من كيلومتر ونصف بامتداد نحو 6 كيلومترات ونصف. التقدم الأوكراني في هذه المنطقة يأتي ضمن هجوم أوكراني واسع جدا سأتحدث عنه. هنا القوات الأوكرانية ثبتت سيطرتها، ولكن أيضا كانت هذه المنطقة باللون الرمادي تحت السيطرة الروسية. تراجعت القوات الروسية ونجح الأوكران بالتقدم. طبعا يحاولون الاختراق أكثر باتجاه البلدات الموجودة هنا نحو نوفي ليبوفي زيلينا دورينا ريتكوداب. تضغط القوات الأوكرانية بشكل كبير على طول هذه المناطق لاسترداد السيطرة عليها. القوات الروسية وحدات مختلفة من الفرقة الثالثة، الفرقة 144، تعمل في كامل هذا القطاع على محاولة التصدي للهجمات الأوكرانية. طبعا هنا تلاحظون أن هذه الهجمات تأتي من مناطق مختلفة ومتعددة. يعني اليوم هناك هجمات أوكرانية في عدة اتجاهات تطال هذه المنطقة، وليست خط يعني مستقيم، خط وكأنه واحد فقط. هنا العمليات متشابكة نوعا ما، بلدات بعيدة نوعا ما عن بعضها البعض. يحاول الروس حمايتها من كافة الاتجاهات، خاصة في ظل هذه الهجمات الأوكرانية. أما فيما يتعلق بالعمليات في هذه المنطقة في اتجاه اليمن ولكن جنوبي الجبهة، الجيش الأوكراني تمكن من التقدم في محيط أوزيرني، ويحاول الأوكران الوصول إلى يامبيل. نجح الجيش الأوكراني في التقدم والسيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدونها أمامكم.
عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ نحو 1.69 كيلومتر بامتداد الكيلومترين على طول المنطقة. هنا الجيش الأوكراني يتحرك. تلاحظون أن الطريق الذي يربط المنطقة ببعضها البعض بين سيفيرسك وليمن، يعني الجيش الأوكراني يحاول قطعها، السيطرة عليها، ذلك يحاولون عبره قطع خطوط الإمداد عن كامل المجموعة الروسية الموجودة في هذه المنطقة. هي تتلقى إمداداتها على طول هذا الطريق، وبالتالي ربما هناك أيضا محاولات للضغط أكثر في العمق لإبعاد الجيش الروسي عن الجبهة الشرقية لمدينة ليمن. يعني كما تلاحظون وجود الجيش الروسي هنا، التحرك الأوكراني في هذا الاتجاه يحاولون من خلاله قطع الإمدادات عليهم، لذلك علينا أن نراقب هذه الجبهة. أما فيما يتعلق بالتقدم الروسي في كوبيانسك فشمال المدينة، نجحت القوات الروسية بالتقدم بين راتكيفكا وكيندراشيفكا. هنا كما تلاحظون هذا التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. التقدم كان بعمق 1.56 كيلومتر بامتداد 1.57 كيلومتر. تحركت القوات الروسية لتفرض سيطرتها. الضغط حاليا كبير في محاولة للسيطرة الكاملة على كيندراشيفكا، على هذا القسم، وأيضا للسيطرة على قرية راتكيفكا الموجودة هنا. دعوني أذكركم بأهمية هاتين المنطقتين. المنطقة هنا هي كانت تشكل نوعا ما خط إمداد على طول هذا الاتجاه. إن استطاع الجيش الروسي السيطرة على هذه المنطقة وربطها بعضها البعض، سيساعده ذلك في عمليات إضافية نحو العمق أكثر، وتأمين محيط القسم الشمالي الغربي من مدينة كوستانتينيفكا. يعني هذا هو القسم الشمالي الغربي. في حال تمكن الجيش الروسي من التقدم والسيطرة هنا، سيساعده ذلك في عملياته وبالتالي تأمين المنطقة بشكل أفضل. لذلك هناك ضغط كبير على طول هذه المساحة الموجودة هنا. فيما يتعلق بالجبهة الشرقية، الاشتباكات لا تزال مستمرة في كوبيانسك بيزلوفي هنا وهنا دون أي تغييرات، مع اشتباكات متواصلة في بودولي والمنطقة المحيطة في كافة هذه النقاط الموجودة هنا. على صعيد العمليات في جبهة خاركيف أكثر نحو فولشانسك، في المنطقة هنا إلى الشرق من مدينة فولشانسك، الجيش الروسي واصل ربط المناطق، السيطرة ببعضها البعض، تقدم على طول الطريق الرئيسي. هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم باتت تحت السيطرة الروسية. عمق التقدم للوحدات الروسية 670 مترا، ونجحوا بالتقدم على امتداد كيلومتر وربع. العمليات لا تزال مستمرة. القوات الأوكرانية المنتشرة في المحيط على كامل هذا الامتداد تحاول قدر الإمكان التصدي، تحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من إحراز مزيد من التقدم، إيقافه عند طول هذا الخط باللون الأصفر، هذا الطريق الرئيسي الموجود هنا. إضافة إلى ذلك تستمر المواجهات بشكل كبير في محيط فولشانسك وعلى طول الحدود الروسية الأوكرانية في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي ودنيبرو، لا تزال الاشتباكات متواصلة دون أي تغييرات. وفي جنوب دونيتسك الأمر كذلك أيضا. محاولات الأوكرانية للاختراق أكثر نحو عمق البلدات والضغط على الجيش الروسي لا تزال قائمة. هذا كان كل شيء حتى الساعة. جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.